دق دق. مين مين؟ أنا عمو. عمو مين؟ شو بدك؟ جدو وين؟ افتحوا لي يا حلوين. ما بنفتح، جدو مشغول، بس شوي بيجي على طول. دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين عالباب؟ أنا عمو. عمو الحباب، شو بدك؟ جدو يا ولاد، افتحوا لي يا أصحاب. ما بنفتح، بس شوي جدو قاعد بيشرب مي. دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين بيدق؟ أنا عمو، هلا بطق. شو بدك؟ جدو يا بندق، افتحوا لي يا فستق. ما بنفتح، جدو مشغول، بس شوي بيجي على طول. دق دق دق. مين مين؟ دق دق دق. مين مين؟ وينك يا جار؟ طولت كتير، استنيتك كتير كتير. هالشطار ما فتحوا لي، برا عالباب تركوني. برافو على ميمي وهشوم، ما بيفتحوا ابدا هالباب. هيك الماما وصتهم، يمكن يطلع لص عالباب. وانتو.